مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة وعافية يا رب. كل عام وانتم بألف ألف خير، عيد سعيد إن شاء الله على الجميع، ربي يحقق جميع أمنياتكم. طبعا أول يوم العيد قعدنا وتريقنا على السريع، الحمد لله والشكر رب العالمين. وهنا بالطريق رايحين البيت أهلي، هم نعيدهم وهم مسوين ثواب البيبيتي، الله يرحمها ويرحم جميع أمواتكم يا رب. طبعا الحر أبد أبد ما ينوصف كلش. وهسه صار وقت الغداء. طبعا أكيد أنا لقيتهم محضرين كل شي، بس حضرت ويا البنات شغلات بسيطة مثل الرقي، وهذا الحشو هنا كامل، وحضرنا اللبن والماي والخبز، وهذا التمن هم كمل. وهسه صار وقت الصب. فأكيد بعد تعرفون بهيك مناسبات يكون الصب بصواني أفضل. راح نخلي الحشو على التمن ونخلي عليه اللحم. وهسه كملنا غدانا وكملنا كليجتنا وكملنا عصيرنا وكملنا كل شي، وراجعين لبيتنا. ويعني غدا لحم وعشاء لحم صارت هاي، صرنا عبارة عن لحمة. فالمهم هنا رادوا لفات همبرجر، فسويت قليت طماطة حلقات وقليت الهمبرجر. وهنا عندي هاي الصوص اللي هو زبادي وراشي والصمون الكهربائي أو صمون دوائر، كيفكم شنو تسمونه. راح أسويها لفات. أما هنا فأخذت الأطفال ورايحين للأسواق نشتري حلويات وحبشكلات ونرجع. دقيقة ونص، يعني دقيقة و50 دقيقة، يعني لازم 10 يصير دقيقتين، لا. فهنا بعد ما رجعنا وجبنا شغلاتنا، حضرنا شيبس وعصير، وهنا رادوا كورن فليكس سويته إلهم بالحليب، وراح نقعد ناكل ونلعب لعبة جيل الطيبين اللي هي لعبة جلاد وحرامي وملك. حبينا نلعبها اليوم أنا والأطفال. فهنا حضرنا أوراق وراح نكتب الأسماء. يراويك صفحات. ولولو ولولو حرامي انت. لا. جد. وحدة. أما هنا بنهاية اللعبة شرطنا إن منو أكثر واحد يطلع حرامي، فبنهاية اللعبة إلى عقاب. بما أن علي طلع أكثر واحد حرامي تقريبا يمكن 10 مرات أو 11 مرة هو طلع حرامي، فكان عقابه إني يشرب الشطة. وشرب من عندها شوي وبس. والله حبايب هذا كان كل شي الفيديو اليوم. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديو أنزله. أشوفكم بخير وفيديو جديد. باي باي.